مكتب الدكتور طبعا والمخرج، الدكتور والمخرج مع بعضين، بس من كثر العجقه لازم ناخذ غرفة لنا، يعني ما بزبط. صحيح. بنفوت على غرفة العمليات هسه، العمليات الاخراجيه. خذوا اللقطة للاخر، مش تقطع بالنص. ها لا يلا استنوا الفيديوهات تبعونا، نوعدكم. يلا cut cut. مش على البحر.